طريقة تشغيل الواتساب على الكمبيوتر أو اللابتوب. تمام، طريقة سهلة وبسيطة جدا. كل اللي عليك هتمسك الموبايل بتاعك وتفتح الجهاز الكمبيوتر أو اللابتوب بتاعك وتفتح متصفح بالشكل ده كده. تمام، كل اللي عليك بقى هتبدأ تكتب واتساب. تمام، هيبدأ يظهر معاك بالشكل ده كده. تمام، أول حاجة تختار نتيجة بحث اللي هي الأولى واتساب ويب. واتساب ويب. تمام، هنبدأ نضغط عليها، هيبدأ يظهر معانا بالشكل ده كده. تمام، وهيبدأ يجيب لك هنا باركود زي ما انتم شايفين كده، باركود. تمام، وهنا بيقول لك ايه؟ استخدم واتساب على الكمبيوتر، افتح واتساب على هاتفك. تمام، اتنين، انقر على قائمة ثلاث نقاط او اعلى الاعدادات وحدد الاجهزه المرتبطه. ثلاثة، انقر على رابط الجهاز. أربعة، وجه هاتفك نحو هذه الشاشة لتصوير رمز المربع اللي هو الباركود. تمام، طيب كل اللي عليك هتمسك الموبايل بتاعك بالشكل ده كده. بعد كده تضغط على واتساب. بعد كده تبدأ تضغط على الثلاث نقاط زي ما هو قال لك كده بالظبط، وبعد كده تبدأ تضغط على الأجهزة المرتبطة. هيبدأ يظهر معاك بالشكل ده كده. بعد كده تبدأ تقول ربط الجهاز. هيبدأ يقول لك ايه؟ تم التعرف على الوجه. ماشي، هقول له اوكي. تمام، هيبدأ يفتح معاك بالشكل كده. كل اللي عليك هتوجه الموبايل بتاعك على الشاشة بتاع الكمبيوتر او اللابتوب عشان يصور الباركود. هتبدأ تعمل له كده بس كده. هيبدأ هو يفتح معاك اهو الواتساب بس كده. كده فتح معاك الواتساب. بعد كده هتلاقي كل المحادثات عندك هنا. تبدأ تضغط على أي محادثة وتبدأ تعمل تشات معاها أو تتكلم معاها. تمام، أو مثلا حابب بقى أنت تتكلم مكالمات فيديو، هتبدأ تضغط على مكالمات فيديو لو أنت موصل اللابتوب بتاعك أو الجهاز الكمبيوتر بكاميرا أو مايك. تمام، كاميرا ومايك تقدر تعمل مكالمة فيديو صوت وصورة. تمام، بس كده. شفت الطريقة سهلة ازاي؟ طبعا لو لسه ما اشتركتش في القناة ادخل اشترك في القناة وفعل زر الجرس. ولو في اي حاجة عايزني اشرحها او في اي حاجة واقفة قدامك في اي حاجة من محتوى القناة بتاعتنا، سيب لي تعليق على طول وان شاء الله نحل المشكلة مع بعض. اتمنى اكون وصلت لك المعلومة بشكل سليم. لو عجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة وفعل زر الجرس على الكل، واشوفك في فيديو جديد. السلام عليكم.